مخصر اصحاب البيت. ست سمية ومحمود بيه ما بيقابلوش اي حد. وانا برضو اي حد يا حيوان. يا محمود هتخلصوا المحزنه اللي انتوا فيها دي امتى؟ اولا ما ترفعش الكلف بيني وبينك. ما تقوليش يا عم محمود، تقول لي يا استاذ محمود. سمير الحداد اللي احنا فيه ما هوش موضوع سخريه او طريقه، واي تصرف تاني غير كده يبقى قله ادب. يا راجل مش قوي كده. اولا انا مش جاي لك انت ولا عايز اشوفك اصلا. اجري ده يا سميه. احب افكرك يوم ما جيت تطلب ايد سميه من المرحوم باباها والعلقه اللي خدتها واللي ممكن تاخد زيها دلوقتي. وانا كمان احب افكرك باللي حصل بعدها للمرحوم وكان ممكن يروح فيها، وده بقى اللي ممكن يحصل لك انت في اي لحظه. وريني شطارتك لان هطردك ودلوقتي حالا. سالم محمود طه قدموه. ايه ده؟ انا عايز سميه. انا جاي سميه. سميه اي استعداد انا اقابل اي حد دلوقتي، ولما استعد هبقول لك. ايوه بس انا. انت ايه اللي جابك؟ انت يا امره غريب قوي يا سميه، مش انا خطيبك؟ المفروض ما سبتيش في ظروف زي دي. بس انا بقى عايزاك تسيبني. يعني ايه؟ يعني المعنى واضح، ومش عايزه مناقشه اكتر من كده، والا هرمي لك شبكتك دلوقتي حالا. خلاص خلاص، مش هناقشك دلوقتي، بس اللي في دماغك مش هيحصل. لا هيحصل. مش هيحصل ولا كلمه. اتفضل غور من هنا.